السلام عليكم. اسم ديالي سهيل براده، مدير الصحه والسلامه ديال جروب سوناسيد. دونك من نهار بدات هذه الجائحه، سوناسيد عملت على العديد من من التدبيرات. اول حاجه دارتها سوناسيد هي دارت ان سيلول دو كريز. دونك هاد لا سيلول دو كريز اللي بيان سور مرأسها السي خالد نابوب avec le parrainage de la direction générale. وهاد السيلول دو كريز دارت عمليه استباقيه. اول حاجه هو جميع هو الناس، اولا الناس اللي هما عندهم امراض مزمنه. دونك هذوك الناس مشاو للديور ديالهم باش نحافظوا لهم على الصحه ديالهم وما تبقاش لهم ان اغرافاسيون، الله يحفظ. و سيغتان بيرسون مشاو خدموا اون تيلي ترافاي بيان سور، وبحال اللي خدامين بحال اللي باقيين خدامين في سوناسيد، ما كاينش شي فرق، عندهم نفس الاجور، نفس جميع العديد من المميزات. ومن بعد هذا، وثاني حاجه دارت سوناسيد هي انها وجدت مجموعه ديال لي ريغل سيكوريتي. هذيك لي ريغل سيكوريتي على حسب احسن المجريات اللي تدار في العالم. دونك هذيك لي ريغل وجدناهم. ثاني حاجه وجدناها هو ان شرينا جميع الملزمات ديال الوقايه، منها لي كاميرا تيرميك، لي كاميرا، لي بيرومتر، لي ماسك، لي فيزيير، لي سيستيم ديال بيديلوف، لي مويان دو ديزانفيكسيون، لي جيل هيدروالكوليك اكسيتيرا. دونك ملي وجدنا هادشي كامل، بدات لا روبريز بروغريسيف ديال العمال. بيان سور حتى واحد ما تيدخل الا ما دارش لي لا فورماسيون. دونك اي عامل من العمال ديال سوناسيد، كو سوا العمال ديال المناوله ولا عمال سوناسيد، ما كاينش فرق، تدير لهم لا ميم فورماسيون، وتنتاكدوا بان كل واحد عنده لي مويان انديفيديوال. ومن تيدخل للمعمل ديالو تلقى لي مويان دو ديزانفيكسيون كوليكتيف من غير المعدات اللي عنده هو ديالو باش يخدم بصحه وسلام. بيان سور واخا هاد الناس درنا لهم لا فورماسيون وعطيناهم لي مويان، سي با سوفيزون. درنا واحد العمليه ديال الفيريفيكاسيون سور لو تيران. يوميا كاين واحد لا فيريفيكاسيون واش الناس تيحترموا هذاك القواعد. وبيان سور مع الوعي اللي عند العمال ديال سوناسيد، اللي دابا اوجوردي العمال ديال سوناسيد عندهم واحد لا ريبيوتاسيون ديال عندهم اون ماتوريتي عاليه في السلامه. دونك عندهم سكون ابيل حنا الحضاره المشتركه، لا فيجيلونس بارطاجي، الناس بعضياتهم شي حاضي. دونك كلشي تيحترم ديستانسياسيون، كلشي داير لي ماسك، كلشي داير لي فيزيير، والناس تيحترموا دون لي ريغل دو لار. واللي مزيان في هذا الشيء هو ان درنا ديرنييرمون ديبيستاج العمال كلهم ديال سوناسيد، وحتى لي سوتريتون بيرمانون ديالنا ابوبري 600 واحد في الجرف الاصفر، والحمد لله خرجوا كلهم نيجاتيف. سا سي غراس الوعي ديال الناس والمجهودات اللي تيديروا باش يحترموا لي ريغل. مي سي جامي فيني. اوجوردي سوناسيد ما تقولش بان راه حيت باقي الوباء، راه باقي كاين، ما حد ما كاينش لو فاكسان. دونك الناس كلهم تيحترموا القواعد. وحاجه اخرى مهمه هو ان درنا واحد جروب كيسابيل جروب واتساب كيسابيل سوناسيد فاميلي، عائله سوناسيد. حنا كنا عائله فيها تو لي سوتريتون تو لي عمال ديال سوناسيد في جميع المواقع ديال الناظور، جوف، برشيد، كازابلانكا جديده. وكاين التواصل معهم يوميا، شنو هما لي كونسين ريسبكتي، الا كانت شي حاجه جديده، الا كانت شي بادره سوسيال درناها اكسيتيرا. كاين واحد لا كومونيكاسيون، والناس يعطونا دي روتور ديالهم، تنستجوبوا لي روتور، وكاينه اون بون كومونيكاسيون سور تو سكي سباس اوجوردي في الكوفيد. الحمد لله. في سوناسيد من الحوايج اللي عاوتاني مهمه واللي خلات الناس يبقاو موتيفي في الخدمه ديالهم، هو ان 4 الحوايج كانوا مهمين عندنا اللي خدمنا على جميعا كعمال وكاداره. هو ان اول حاجه هو في هذا الظرفيه هذا اهم حاجه هي الصحه باش الله يحط واحد متعدى لينا. ثاني حاجه السلامه، باسكو اوجوردي تنخدموا كاين لي ريسك. دونك مع هادشي ديال الكوفيد كاين واحد يقدر انسان يتبدل عليه طريقه العمل. اوجوردي اهم حاجه هي الصحه والسلامه. وبيان سور اهم حاجه هي الاجر ديالنا بقى هو لو ميم، وبان الوظائف الحمد لله ما كاين حتى شي واحد مثلا لا بيردو الوظيفه ديالو ولا شي حاجه. الحمد لله كلشي لا غاردي الوظيفه ديالته والصالير ديالو كومبلي الحمد لله.